السلام عليكم مشاهدينا. اولا وقبل كل شيء، اول حاجه غنبداو بها اليوم هي تعازينا الحاره لسفيان اللي كيصور لكم فيديوهات في لاشين على الطوموبيلات. توفى لي الوالد ديالو مؤخرا. نبغيكم كلكم تدعوا معاه بلا ما نديروا دقيقات تصمت في الفيديو، بلا ما نعطلكم. كلشي يدير بوز ويدعي معاه من قلبه، يعني الدعاء يكون خالص، ونكملوا الحلقه ديالنا ديال اليوم. إذا مرحبا بكم مشاهدينا في ماغو غون توريزم. اليوم مع حلقة جديدة. عارف راسنا تعطلنا عليكم بزاف، ما كاين مشكل، الله يسامح. الأسباب راه كثيرة، بلا ما نديطايوها، بلا ما نعطلكم مازال أكثر. حلقتنا اليوم مع بيجو 308. إذا بيجو 308 هي واحد الكومباكت، يعني اللي كتدخل في السيغمون سي ديال بيجو. يعني بيجو كتبروبوزيها لينا في المنافسه مع ميغان، مع استرا، مع جولييتا، سيات ليون، فورد فوكس، هاد لو سيغمون كامل ديال لي كومباكت. اول حاجه غنبداو بها كيف عودناكم هو الشكل الخارجي. علاش غادي نشري 301 وما غنشريش طوموبيلات اخرين؟ الشكل الخارجي 301 نبداوها من برا. هذه اللي معنا اليوم موديل 2017 يعني 2017. كاين التعديل ديالها الفيس ليفت اللي جا من موراها، نبدل فيه واحد شويه ديال البارشوك، شويه ديال البولات، شويه ديال الكالوندر، ولكن اون جينيرال 308 من القدام ولا حتى الشكل ديالها كامل اللي غندوروا عليها من الجنب ومن اللور. الستيل ديالها كلاسيك وإليغون، يعني طوموبيل مستيليه عاديه جدا. طوموبيل الشكل ديالها محافظ، في نفس الوقت كيجبد الانتباه بزاف، يعني بحال نقولوا الجولف مقارنه مع الطوموبيلات الاخرى اللي بحالها سيات ليون ولا هذا ولا البي ام ولا الاودي. دونك تبقى الطوموبيل محافظه. الديزاين ديالها هنا القدام، البولات القداميه بالضبط خداو لاسبي ديال لي زالموند، ما بقاش طوموبيل فرنسيه، خصوصا ملي كتاخذ الفول ليد كيجي فيها الليد على شكل المرسيدس. فيس ليفت اللوغو عاوتاني ما بقاش في الكابو ولا في الكالوندر ديالها، ولكن اون جينيرال الطوموبيل كتبان مزيانه من القدام. من الجنب كيف قلنا عاوتاني هاتشباك كتجي عاديه، بحال مثلا كيفاش كنقول عاديه، هاد البيبان هادو ما كيجيوش شي ديزاين اللي هو صعيب بشكل ولا بزاف ولا معنكش، كيجي سامبل. وباش تنزل الدجاجه كلها دايرين ليها هاد القطعه هنايا. دونك ديزاين مستيلي وافيكاس. الجوانت اللي معنا اليوم هما الجوانت ديال الفينيسيون اكتيف ديال 16 بوس. بعدا ندوي شويه على الفينيسيون بالزربه، ما حدنا هنا في الجنب ما فيش بزاف ما يدار من غير هاد لي ريتروفيزور اللي حتى هما غابطابل الكتريكمون. كاين لي فينيسيون اللي كانوا عندنا من قبل في 2017 2016 الناس اللي خداو هذا. كاين الاكسس هي البديه ديال 308 فيها غير لي زونجوليفير، فيها زاج لور مانيوال ماشي الكتريك، ما فيهاش ليكرون، ما فيها بزاف ديال الحوايج. عندنا الفينيسيون اللي معنا اليوم الاكتيف، وعندنا الفينيسيون اللي احسن منها كاين الالور، وقليل فين كتلقى فينيسيون جي تي لاين اللي كتكون فينيسيون شويه غاليه بمواصفات شويه زايده اكثر. بطبيعه الحال الطوموبيل سدات لانني ما حليتش البواني من دوز اوبسيون في الفيرميتور ديال 308 اللي ما تيكونوش نورمالمون في السيارات الفرنسيه، كاين غير في السيارات الالمانيه. هي منين كتحل الطوموبيل وما كتقربش ليها واحد المده كتسد راسها، دونك خصك ضروري تحل الباب وتعاود تسد بغيتيها ما تسدش. وعاوتاني الا وصلتي لشي بلاصه سكتيها وطلعتي لداركم ونسيتي ما سديتيهاش كتسد راسها. فين خلينا في لي فينيسيون كاين دونك الاكسس، الاكتيف، الالور وجي تي لاين. دابا حاليا في لا ميزون اللي غيمشي يسول ما غيلقاش هادشي اللي كنقول ليه، غادي يلقاني كيسحابني كنكذب عليه، ولكن كاينه في حاليا الفينيسيون ستيل يعني ستايل ايفو، والفينيسيون الور ايفو. بالنسبه للمحركات اغلبيه كيجي فيهم الانسيس 92 شوفو اش دي اي. كاين اللي كيجي فيهم الانسيس بلو اش دي اي 102 شوفو 102 ديال الخيل، وتا هما شويه قلال، ولكن كاينين. والموتور اللي معنا اليوم اللي هو تقريبا الموتور النادر في 308 قليل فين غتلقاه، كيكون غير في لي بيجو يعني شركه الطوموبيلات ديال بي اس ا الكبار، بيجو سيتروين و دي اس كبار، يعني بحال نقولوا الكاكتوس، بحال 3008. هو الانسيس بلو اش دي اي 120 شوفو 120 شوفو توربو، واحد شويه كبير وبمواصفات اللي هي مزيانه. كلهم كيجيو بوطا فيتيس مانويل 5. كاينه بوسيبيليتي في الانسيس 120 شوفو البلو اش دي اي كيكون بوطا فيتيس اوتوماتيك 6 كتكون بي ام بي، يعني بوطا فيتيس ديالها شويه باقا ماشي بحال ديال الالمانيات، دونك باقا ثقيله. الناس كيفضلوا المانويل. الفينيسيون الور كيجي فيها الموتور 1.5، يقدر يجي فيها الموتور 1.5 هي ولا الجي تي لاين 1.5 130 شوفو بوطا فيتيس مانويل 6 ولا اوتوماتيك 6. دوينا على المطر، نخليكمش كتخيلوهم في راسكم. نوريكم هذا الكابو نيشان. هذه ثاني بيجو غادي نجربوها في لاشين من بعد 301، وفيها الطريقه الثانيه ديال حلال الكابو. يعني دابا جرب جوج بيجوات كل واحد كيفاش كيتحل الكابو. نجربوا البيجو الثالثه نشوفوا واش هي بحالهم ولا حتى هي طريقه في شكل. في الاصل المهم جميع الطوموبيلات اللي كتكون مثلا شي ماركه فولكسواغن القديمه كتحل بنفس الطريقه، الهوندا بنفس الطريقه، تويوتا بنفس الطريقه. المهم مزيان. الموتور اللي كنداوي عليه هو هذا انسيس بلو اش دي اي 120 شوفو. الحاجه اللي فيه مزيانه ما كايناش في 208 في 301 في البيجوات الصغار هي الكاش موتور التحتاني
بالعازل ديالو، بالعازل ديال لينوكس وداكشي. الفوق ما فيهاش شي كاش اللي هو واضح مزيان، ولكن فيها التوب ديال بحال الموكيت اللي حتى هو عازل مزيان. ها هما لي دوريت ديال التوربو ديالها الكبير اللي قلنا عليه ديال 3008. خلينا دابا من الشكل الخارجي ومن الموتور، لانها جوج هما الاسباب الرئيسيه اللي كيخليوك تشري الطوموبيل. كتشوف الشكل ديالها من برا وكتشوف الموتور اللي غتشري. اذا بالنسبه للاتساع ديال 308 كيف كتشوفوا في الطول ديالها ماشي هي اطول منافسه، في العلو ديالها ماشي هي اعلى منافسه. الطول ديالها 4 متر و25 سنتيم، يعني كومباكت وكومباكت نيت. شوفوا الكوفر واش غادي يبقى مزيان بهذا الطول هذا ولا ما مزيانش. المساحه ديال الكوفر جات مزيانه بزاف مقارنه مع الطول ديالها 320 لتر تقريبا. المساحه ديالها تحت من الطابله ديال الكوفر فيها الرويده السكور وفيها هذوك لي زانيكس ولا داكشي اللي غتحتاجو معاها. الرويده السكور كتجي رقيقه شي شويه، ماشي ديك رقيقه بزاف ديال الموتور ديك الكاريطه، ولكن كتجي قل من العبار العادي باش يخليوك مساحه كبيره في الكوفر. بالنسبه للعمليه ديال الكوفر فيه هنايا شي بلايص ديال التثبيت، ما فيهش بزاف ديال الجيوب التخزين، فيه مدخل لداخل باش تحط شي حاجه داخل في الكوفر، ولكن ما كتحلش من برا، ما كتحلش من جهه الكوفر بحال الالمانيه بطبيعه الحال. من الداخل تقدر تحل وتوصل الكوفر، اما من هنا كيشوفوا انا ما كاينلاش يديروا لك بوطونه تحلها وتروح داكشي لداخل، تقدر تحطهم من هنا بكل سهوله. المواصفات اللي كاينه في الكوفر من غير هادشي كاينه غير بوله وحده، ما كاينش بريز 12 فولت، وكاينه بلاصه فين كتزير ليزوفيكس. دابا نشوف الاتساع ديالها لداخل، واش هاد الكوفر الكبير اثر لنا على الجلسه الداخل ديال الركاب اللور ولا لا. اذا اول حاجه غادي نجربها في 308 من اللور هي الركبه. اذا الوضعيه باش كنسايق دابا انتما تشوفوا مساحه ديال الركبه ديالي شحال، المساحه ديال الراس حتى هي الطول ديالي تقريبا متر و75. المساحه كتبان ليا كافيه مزيان بالنسبه للطوموبيل كومباكت بهذا الطول هذا ديال 4 متر و25. بالنسبه لهاد اللاصه فين كتشد لي نجربوا شي حوايج اللي هما خصهم يكونوا مزيانين. كترجع بالزربه ولكن ما كتخبطش بحال الطوموبيلات الرخاص. بالنسبه للمواد المستعمله كتبان عندها جوده، كتبان الملمس ديالها مزيان، ولكن في الواقع ناقصه شي شويه، يعني محلقين على المنظر ديال المواد المستعمله ماشي على المواد المستعمله. فيها زاج الكتريك اللور هذه معنا اليوم لانها الفينيسيون حنا نقولوا المكافئات اللي غتلقاوها في لا ميزون دي باس ستايل، هذه كان سميتها اكتيف. كاينه ستايل ايفو زعما هنا ما وصلش فيها التهويه للركاب اللورانيين، ولكن كاين واحد المساحه صغيره ديال التخزين، ما فيهاش بريز يو اس بي، بريز 12 فولت. كنظن الفيرسون اللي كاين دابا في لا ميزون يعني الخريف 2020 2019 غادي يكون فيهم هنا ضروري شي بريز يو اس بي ولا بريز 12 فولت. اذا ما لقيتهمش في لا ميزون باش تشري الطوموبيل دوروا في لي كوميرسيو، دوروا في الناس اللي متكلفين تمايا، خاص يكون شي في 2020 في هذا الطوموبيل بحال هكا. هنا فيها مساحه ديال التخزين، جيوب باش تحط فيها شي حاجه ديالك، طابليت، تليفون، اي حاجه. بالنسبه للمقاعد هنا كيكونوا جالسين غير جوج. عندك هنا كودوار اللي كتمتع به مزيان، في العلو ديالو مناسب، ما كيجيش نازل ولا طالع بزاف. فيه دو بوز فير كنظن غادي يكونوا بلوز او موان عمليين. بالنسبه للسماعات كاينين عندنا جوج كل باف، يعني واحد ديال الباس وواحد تويتر داك الصغيور ديال التريبل، جوج القدام جوج اللور، يعني غادي يكون الصوت مزيان. حنا غادي نجربوا الصوت ونقولوا لكم من بعد كيفاش داير الصوت. بالنسبه للاضاءه ديال اللور ديال المقاعد الخلفيه ما كتجيش هنايا فوق من الراس، فوق من البلافوني، يعني في الفوز ديال البلافوني باش تقرا شي كتاب ولا تاكل شي حاجه كيجيو شويه اللور. يعني ملي كتبغي تركب في الطوموبيل كتحل الباب كيبان لك الاضاءه مزيانه في الطوموبيل، ولكن الا كانوا راكبين بزاف، الا كانوا راكبين ثلاثه وبغيتي تحل شي حاجه وشعلتي الضو ما غاديش يبان لك مزيان. اخر حاجه غندوي عليها قبل ما نشوفوا المقاعد الاماميه هما هاد لي سياج ايزوفيكس، كاين عندك هنا وهنا. هاد الكاش ديالهم كيجي لاصق، يعني عمره ما غادي توضر لك، ماشي بحال الطوموبيلات اللي كندوينا عليهم. راكم اللي متبع لاشي مزيان غيعقل على الطوموبيل كنت قلت فيها غاليه بزاف وفيها الكاش ديال ايزوفيكس كيتحيد، دونك الا حيدتي ولصقتي السياج ديال الدري صغير ولدك من بعد واحد شهر شهرين تبغي تقلب على داك الكاش ما غتلقاش. بالنسبه للمقاعد اللي كتشوفوا اليوم اللي هما بهذه المواصفات، الصراحه التوب ديالهم زوين بزاف، والشكل ديالهم الديزاين ديالهم والراحه ديالهم مزيانه، لانهم ديال توت اوبسيون ديال العامره ديال لاليوغ، يعني قليل غتلقاهم في طوموبيل بهذه المواصفات. نجربوا الجلسه الوسط. الجلسه الوسط شي شويه عاليه، ولكن الصراحه مريحه بزاف، بحال الجلسات الجنبانيين. كاين هنايا داك العمود فين كدوز نورمالمون ترانسميسيون ديال الطوموبيل اللي كيدفع باللور ديال البروبولسيون، ولكن هنايا غادي فيها غير التوصيل ديال عندي الاسلاك وديال الكابلات اللي غادي يكومونيكيو اللور مع القدام. شويه واخده مساحه كبيره مقارنه مع العمليه ديالها، يعني ما كاينش ترانسميسيون اللور، كاين غير شويه الاسلاك، كان خص تكون اقل من هكا.
يعني مساحه الرجلين لتحت هنايا مبرزطه، مساحه الركب ما كاينش مشكل، والجلسه والعلو ما كاينش مشكل. اذا نبداو باول حاجه في هذه الكونسول الوسطانيه فين غادي تركب نتايا اللي شريتي الطوموبيل. نبداو بالشكل ديالها بعدا قبل ما ندوزو لحوايج اخرين. الشكل ديالها بصراحه نبداو بهذه الكونسول الوسطانيه بعدا بالضبط، انا عجبتني بزاف 308. كتحس بلي المهندس اللي كلفوه يصمم يعني يختار لنا هذه الكونسول الوسطانيه داير خدمته مزيان. نكملوا حنايا على المقصوره ديالنا. عندك هنايا عاوتاني الشكل اللي كيبان مواد كتبان زوينه، كيبان واحد البلاستيك اللي هو زوين يعني موسي، ولكن ملي كتقيسو راه ماشي موسي بصح، غير الشكل ديالو من برا اللي كيبان زوين. كتجي صراحه سامبل، فيها غير التحكم يعني ديجيفراج ديال اللور، لا كليم ديال القدام ديال الفرونت، يعني الا بغيتي تحيد البابا القداميه، سدان و لي كونديسيون اللي بقى لداخل. عندك غير البطونه باش تعلي ليكرون طفيه، الشيء الاخر كله كيبقى في هذا ليكرون هذا. دونك الكليماتيزور، السيستيم ملتي ميديا، اي حاجه اخرى بغيتيها كاينه في هذا ليكرون. عندك الايكرون يعني سمارت، فيه الاندرويد اوتو، فيه الابل كار بلاي يعني نظام الشبك مع التليفونات اندرويد والاي او اس، في الكالكولاتريس، كالندريي، المهم بحال شي تليفون صغير حاطينه لك هنايا. في المعلومات ديال الكونسونسيون ديال الطوموبيل، ديال لا كوندويت ديالك، ديال التراجي، ديال اي حاجه بغيتيها كاينه في هذا ليكرون. داكشي علاش كتبقى هادي سامبل بزاف. هنا كاينه واحد المجر صغير فيه لالوم سيغار بريس يو اس بي اللي هي ضروري الا بغيتي تشبك التليفون ديالك مع ليكرون، ضروري الكابل في هذا السيستيم ديال بيجو سيتروين. وفي البريز اوكسيليير، ولكن هاد البلاصه هذه صراحه صغيره وجات بها انا واحد الدرجه صغيره، ما كافياش مزيان لشي تليفون ولا يعني ماشي عمليه. وهنايا ما عندكش بلاصه فين تحط التليفون، كاين هنايا غير يعني بوز فيرتا هو صغيور. هنا كيكون فران امان. دونك بالنسبه للمساحات ديال هنا ديال وسط لا كونسول هذه ما مستغلاش بشكل مزيان. بالنسبه للمساحات ديال اللي حدا السائق، عندك واحد البواطاغون اللي هي غارقه تقدر تخبي فيها دري صغير الا بغيتي. حاجه اخرى مهمه قبيله نسينا مدوين عليها في الكوسانات، انك كتستافد من الريغلاج، يعني كتطلع وكتنزل. عندك الريغلاج دوسيي باش اي طوموبيل عاديه. عندك الكوليس باش كتزيد وتنزل وترجع للور، ولكن الا كنتي في بلاصه شيفور كتستافد من الريغلاج لومبير، هذا اللي كينفخ لك هنايا البلاصه ديال الدار الا كان كيضرك ظهرك، ولا بغيتي تعاود تبقى بوزيسيون على حسابك. بالحق الا كنتي جالس حدا شيفور ما غاديش تستافد من هذه العمليه. دونك كنتي مسافر طريق طويله وعندك بيرمي وظهرك كيضرك، غير قول لهم خليوني نسوق بلا ما تجلس للور ولا ما تجلس حتى الشيفور. نبداو شويه دابا على الازرار اللي هما اكثر حاجه تعقيد اللي كتعنكش بنادم ملي كيشري طوموبيل جديده. عندك هنايا الازرار ديال الفوليوم ديال الصوت وديال لا سورس باش كتبدل هنايا دوز من اوديو من الميديا، دوز للراديو، دوز شي حاجه اخرى. عندك هنايا لافيشاج ملتي ميديا اللي كتبدل هنايا السرعات، بغيتي تبدلها بالتراجي اللي درتي، بغيتي تبدل فيتاس موين، بغيتي تبدلها بكونسوماسيون. وهنايا لا ليست ديال التليفون وديال الشبك ديال التليفون. عندك هنايا ريغولاتور و ليميتور دو فيتاس اللي بغى يعرف طريقه التحكم ديالهم مزيان، يعني اللي واخد طوموبيل اوكازيون او اللي خداها في لا ميزون وما شرحوش ليه مزيان، ما داوش ديك لافورماسيون صغيره في الاول، زربوا عليه ما فهماش، يقدر يدخل الفيديو ديال 301 راه مشروح بطريقه مزيانه. كاين اللوفي اللي فيه بحال اي طوموبيل الضواو والسينيالات، وهنا اللوفي ديال لي سوي كلاس. عندك هنا في الباب ديال الشيفور عندك لي فيتر الكتريك اللور والقدام، وباش تبلوكي لي فيتر اللورانيين، والتحكم في لي ريتروفيزور اللي هما الكتريك. وهنايا عندك تحكم في البارابول واش كيطلع وكينزل، يعني الاضاءه ديالك الا كنتي متقل مثلا كوسانات اللورانيين ومتقل الكوفر، الطوموبيل كتولي شويه مهزوزه، كيولي الضوء ديالك ديال التقابل اللي هو الكود كيولي طالع وكيضرب بحال الفار كيعمي الناس. كتقدر تنزل البارابول باش كيعاود يضوي لتحت. عاوتاني بالعكس الا كان كيبان لك الضوء قريب بزاف وانت غادي في شي بلاصه اللي ما فيهاش الناس تطلعوا كيولي الكود كيخدم بحال الخدمه ديال الفار تقريبا. بالنسبه للطابلو هنايا ضروري تريقل هذا الفولون على حساب السياقه ديالك باش تسوق مزيان، تسوق مرتاح وباش يبان لك الطابلو. بزاف الناس بيجو كيقول لك هذا الطابلو ديالهم ديزاين ديالو زوين، كيجي راجع للور، كيجي واضح، كيخلي لك تسمح لك تشوف انك تشوف الطريق وتشوفه هو في نفس الوقت ماشي قريب بزاف. فيه واحد الستيل اللي هو متعاكس كيجي زوين بزاف، ولكن صراحه الناس اللي كانوا يقولوا ان هذا الطابلو ما كانش كيبان بالفولون عندهم الحق. عندنا حنا في هذه الفينيسيون اللي معنا اليوم الفولون ريغلابل اون هوتور اي اون بروفوندور، يعني كتريغلو كيما بغيتي. ولكن نصيحه ان مثلا الناس اللي غادي يشريو بزاف دابا حاليا في لا ميزون 208 الا ما كانش فيها هاد لوبسيون ديال الريغلاج ديال الفولون، شوف البوزيسيون ديالها واش مزيانه ولا لا. بقى لينا الا نجربوا الطوموبيل نشوفوا الامان ديالها. بالمناسبه كاين هنايا واحد البطونه ديال لو اس بي اوف، نجربوا الطوموبيل وندويو مازال على المواصفات ديال الطريق. قبل ما نديماري الطوموبيل منين ندوز الكونتاكت ديالها نوريكم واحد لوبسيون اخرى اللي مزيانه اللي هي فيها ميروار كورتوازي اكليري، يعني فيها الاضاءه باش في الليل الا كنتي واقف على شي حاجه وبغيتي تقاد راسك في المرايه عندك الاضاءه بالحق تخدم غير مع الكونتاكت. دونك ملي كتكونتاك كيتفضوا مزيان، كتهلا لك الباتري ديالك.
دونك ها هو البي او في. ما عرفتش الصراحه واش كتشوفوا بصح كيف ما كنشوفها انايا، حيت انا الكاميرا ملصقه فوق من راسي، دونك شويه عاليه على المستوى ديال العينين ديالي، ولكن انا اون جينيرال كتبان لي هاد البلاصه ديال الفولون كتبان لي في النص ديال ليكرون تمايا، ماشي كتبرز بزاف كيف قلت لكم، لان عندنا لوبسيون ديال ان الفولون ريغلابل اونتير اون بروفوندور. دونك بالنسبه للبيجوات اللي غيجيو بهاد نفس الطابلو ما فيهمش هاد لوبسيون ديال الفولون، اولا شي واحد اللي هو مثلا طويل بزاف ولا قصير بزاف ولا غادي يكون معنكش في السوق، المهم هذاك هو العيب الوحيد اللي غيكون برا المدينه. بالنسبه للمواد، جوده المواد المستعمله، كنبغيو دوين على الكونسول التحتانيه اللي قلنا المواد كيبانوا بكاليتي مزيانه ولكن شي شويه ناقصين، ولكن الفوق جوده المواد هنايا اللي مستعمله زوينه بزاف كاع، اللي نقدر نقول احسن من جولييتا وحسن من سيات ليون، وماشي نقدر نقول راه بصح هاد المواد اللي هنا البلاستيك اللي هنايا سوفت بزاف، يعني رطب بزاف. واحد السيد صديق ديالنا في الصفحه دائما كيكومونتي لنا في الفيديوهات، بغى يعرف حلقه خاصه على المواد المستعمله كيف كنا قلنا ليه خاص واحد الحلقه ان شاء الله ديطايي، خصنا نقلبوا فيها مزيان يعني نجيبوها تكون حلقه متقونه في اقل وقت ممكن باش نديروا فيديوهات دو بون كاليتي كيف معتادين. بالنسبه للناس اللي تبعوا معنا الحلقه حتى الاخر، اللي هما غالبا هما اللي غيكونوا مهتمين بزاف بالطوموبيل وغالبا باغيين يشريوها او لا مهتمين بجميع المواصفات ديالها. مواصفه مهمه بزاف قبل الشراء اللي هي الثمن ديال الطوموبيل. الثمن ديال الطوموبيل حاليا بلوف اللي كاين دابا في لا ميزون، وكما قلنا بهذوك لي ديفينيسيون بوحدهم اللي كاينين، ستيل ايفو والالور كيبدا ب 19 ونص تقريبا، يعني 191,000 درهم بلا صباغه، وبداك الشيء ديال البانتور ميتاليزي والماتريكولاسيون كطالع بواحد تقريبا 20 مليون تقريبا. ما حتى كنت كتزيد في الاوبسيون، يعني خديتي الور خديتي بطاريه نصب اوتوماتيك وداك الشيء غادي يكون كثر، بحال اللي معنا اليوم مثلا اللي هي اكتيف بمواصفات شويه عاليه ديال الور، كانت خرجت النهار الاول مثلا ب 26 مليون. جي تي لاين تقدر توصل حتى ل 30 مليون تقريبا. وما اننا عندنا هنايا المصنع ديال بي اس في المغرب، يعني الشركه ديال اللي كاينه في قنيطره، كاين حتى الفيرسيون جي تي اللي هي ماشي جي تي لاين، جي تي اللي فيها موتور اسونس سبور 272 شوفو تقريبا، حتى هي ممكن تكوموندها في لا ميزون، حتى هي غيكون الثمن ديالها طالع واحد شويه. مشاهدينا، كانت هذه حلقتنا اليوم، نتمنوا تكونوا استفدتوا، نتمنوا تكونوا عجباتكم الحلقه. توحش الصراحه التوناج بزاف، توحشت لي كومونتير نعاود نقراهم نعاود نجاوب، توحش حتى الانستغرام، الناس اللي مصيفطوا لي الميساجات في الانستغرام وما جاوبناهمش راه ما ناسينكمش، غادي نجاوبوا واحد بواحد ان شاء الله. عندنا واحد لا ليست ديال الناس اللي مساكن مسولينا في الانستغرام ولا داويين معنا ولا مكبرين بينا، وحتى الناس اللي كنا كندوي معاهم من قبل وما بقيناش كنجاوب بزاف. كيف قلنا ان شاء الله يفوت هذا الشيء ديال سفيان ويفوتوا الظروف اللي كانوا عندنايا، وان شاء الله نرجعوا لكل شيء كيف ما كان. مشاهدينا، حلقتنا اليوم سالات، تهلاو في راسكم.